سواء كان صاحب الأمانة مجوسي، يهودي، نصراني، مسلم، أي ملة أخرى، ما دام هو صاحب الأمانة لابد أن نؤدي له إيه؟ أمانته. مش صاحب الأمانة مسلم، لا، ما نأديش الأمانة ليه. صاحب الأمانة يهودي يبقى نأدي له الأمانة. هذه عقيدة خاطئة فولدت خيانة الأمانات، وده أظن ده شيء معروف. طيب، بعد ما بنيت بقى العقيدة السليمة، تأتي سورة النساء عشان تقول لك إيه بقى؟ تقول لك تنظم لك العلاقات. طب سورة النساء أول ما بدأت أصلا إيه هي أول آية في سورة النساء؟ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. صح؟ طيب، يا أيها الناس اتقوا ربكم، يبقى أول معاملة أيضا مع إيه؟ لا، التحام مع آخر آية في سورة آل عمران.